يو السلام عليكم، معكم زيد في اوتو طبيب. لكن انت اول مره كتشوف القناه، مرحبا بك في القناه الاولى من نوعها في المغرب متخصصين في مجال السيارات. ومعك زيد ميكاترونيسيان اوتوموبيل. ما تنساش سبسكرايب، تابع قبل ما تنسى، ودخل في الاجواء ديال الفيديو وغتبقى سارح حتى يسالي الفيديو. وما غدير سبسكرايب وغطي عليك بزاف ديال الحوايج. سبسكرايب دابا في القناه ورك على الجرس باش يوصلك اي جديد. وما تنساش دير لايك. الناس اللي خدام والناس اللي معانا ديجا قبل ما كيبدا الفيديو كيدير لايك. شكرا لكاع الناس اللي متابعينا، لي كومونتير زوينين، شكرا لكم بشكل كبير. اليوم غادي نشوفوا فيديو انا عمرني تلاقيت به في اليوتيوب، رياكسيون على فيديو في الطوموبيلات، رياكسيون على فيدونج. حنا مغاربه ماشي طبيعتنا، كنديروا شي حاجه نعمرها. واو، رياليتي اكزوتيك كارز. هذا هو الشوب ديالهم، الشيلاتو اللي كي دايره سوبر كارز اكزوتيك كارز. واو، اسمع دابا غيبلاصيها نورمال. هاد العمليه كنديروها ديما في الاتولي. كتبغي تبلاصي الطوموبيل في البون اليفاتور، خصك تسونطريها وسط البون باش تهز لك، باش ما ديكاراش لك من الهزان تقد طيح لك الطوموبيل. الله يستر، صعيبه القضيه. هاد لوبيراسيون مهمه بزاف. راه كيغيدي هذاك الشيء، كيغيدي فيه. واو، رياليتي اكزوتيك كارز كلها كاربون فايبر. بعد البامبر اللور، البارشوك والكوفر الفوقاني كله كاربون فايبر. هاد لوبيراسيون كتبغي تخرج من الطوموبيل من البون، من الطوموبيل كتحطها في البون اليفاتور بحال هكا كيطرى لك. قرب. هذا هو جون هوستن، هو هذا هوستن. شكرا هوستن in Arabic. وي شنو؟ وهي يخدم بجو جاكس باش يهز الطوموبيل شي شويه، حيت هابطه بزاف. بوغاتي فيرون هابطه بزاف، ما يمكنش دوك لي بات ديال البوين ليفاتور ما غيتخشاوش. خاصها تهز الطوموبيل شي شويه باش يتخشاو، باش يهز الطوموبيل لو بون بيرفكت. بان لكم السيناتور تما منصوري، ديزايند باي منصوري. بيرفكت. ليتس جو. ها هو كيهزهم بالجو جاكس باش تهز الطوموبيل شي شويه، حيت هاد الجو جاكس هما اللي كيستعملوهم مثلا طرا لشي بان في الطوموبيل، تكروفات لك شي رويضه ولا شي حاجه، ما غتحركش الطوموبيل، ما غتدفعش، كتهز الطوموبيل كامله وكتبدا تحكم فيها بدوك الجو جاكس. هاي تهزات او خدام كيحل في الكاش الموتور التحتاني. واو، الموتور هادي راه في اللور ماشي القدام. انت هذا دبليو 6 موتور دبليو 6. تصور معايا قداش الموتور. معلم، غيتشيكي الطوموبيل، غيقلب الطوموبيل يشوف واش كاين شي فويد ديال الزيت ولا شي فويد ديال لونتيجين ولا شي ليكيد اللي كاين في الطوموبيل، يشوف واش كاين فيها شي فويد ولا لا. ريفيزيون على السيستم كامل. غيحل الرويض، شي السينياتور ديال المنصوري. فيدونج غيتحيد عليه الرويض اللور والبارشوك واللي كاسرو. ولا فيدونج هذا ويستاهل داك الفلوس اصاحبي. 21,000 دولار
شحال بالمغربيه؟ 20 مليون، لا 2 مليون و700 تقريبا. اوه Well, I heard this was 27 hours of work, so what do you think? واو. قال لك في المانيوال تكنيك ديال الطوموبيل ديال بوغاتي، دايرين في المانيوال كونكو البيريود ولا شحال كيتخصك باش دير الفيدونج ديال الطوموبيل 27 ساعه. 27 hours? واو. Oh, okay. قال لك زعما عندهم هما هاد روياليتي اكزاست كارز، زعما في لاتولي عندهم هما كيقسموها على جوج، يعني 27 ديفيزي باغ دو. زعما راه سريعين، زعما ما فاست. We do it twice as fast. بانوا لكم ليكزوتيك كارز سوبر كارز لور، يعني سبيسياليزي هادو غير في سوبر كارز. شوف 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 ديسك كاربون فايبر، بريك بادز، شي شكال خايدين. واو لا ميمكنش، الكاشرو كاربون فايبر. لا صاحبي شحال تسوي الطوموبيل مسخوطه شحال؟ واو لوتياج الدراري لي زوتي خدامين. شوف الكتريك، ما كاين شي بورطاتيف، داكشي بوك بوك. This fender off, this bumper off, and again on the other side, okay, we've got to take all of this stuff out so we can get access to the main pieces to take apart. شحال خصك تحيد Wheels ولا؟ are off. Look at those brakes. These are the rear brakes. These are bigger نورمال front brakes. نورمال، دائما البريكس اللور كيكونوا كبار من القدام. البلاكي دو فران ولا هادو راه لي علميكم، راه قلت لكم الموتور راه اللور ماشي القدام، متمشيش عاوتاني نتايا. We had to lower the car back down because in order for us to get, let's see, let me try to see if I can show you this. This back panel off here, which is the center one, when we stand up on شي this, الموتور ما كاين، غيتحيد داك الكوفر كامل الفوقاني. we had to lift up the wing. So now Jesse has got to take a couple of things out right here. We're going to take the غيتحيد grill out, كاع الشبكات، هي غتحيد. okay? So we can start to see in this little area. عرفتي غيعريوها كامله من اللور So صاحبي، we're having trouble كلها getting to غتحيد. the other bolt in here without having to هاد الجناح هذا الوين حتى هو غيتحيد هيدروليك، هو حتى هو بيان سور عنده الزيت ديالو، عنده المسائل ديالو. Alright, so we took out 3 bolts right here. We have 1, 2, 3 in that area. واو Got a little bit, you can see the play here. We got some tension on the gas. شا فين غادي So the fuel cap's اللعيبه ديال كتعمر المازوط، ماشي مازوط بطبيعة الحال، فيول ايسونس، حتى هي فيها الكروات تا هما خصهم يتحيدوا. روينه كحله صاحبي، راه روينه كحله. comes off clean. لكن لوتياج اخي كيسرع شو الكتريك سناب اون امريكان. شو اوفر دومبلو والله يرحمه والديك. تكون في شي تكساس هادي ورايلا ولا شي لعيب. شو لوتياج الدراري، شو لوتياج المعلم المغربي. جيتي شويه وبقى تجي عندك انت البوغاتي ديرها فيدونج، ربح واحد 2 مليون بيضه في 24 ساعه. الكباتة شحال ديال البولونات، شحال ديال البولونات. BUGATTI Veyron so special. هادشي علاش غاليه الفيدونج ديالها غالي، هادشي علاش حيت فيها 7000 فولون. خصك باش دير ليها الفيدونج خصك تعرمها كامله. يا ربي السلام، شحال من بولون خصك تحيد. Is it so sturdy because it literally is probably held together by almost 10,000 volts. I mean, I could definitely see Wow. at least that many. بزاف So اصاحبي، we're pulling شحال من بولون الدراري، بزاف. Okay, huge update here. More bolts we found to take apart this car. So I've got a tie. شوف المخشي، شو تستاهل اخويا 2 مليون، تستاهل So look at this 2 مليون اخويا، تستاهل 2 مليون. in the Bugatti شو engine bay. وين خدام كليكيه وخدام كي، راه ما تعرفوش نتوما المعاناه ديال هادشي، راه خصك تكون في الحرفه وتفرج.
راه المان دوفر من كتغلى راه كتغلى حنت التكرفيس اللي كاين في الخدمه. سكروز كلها كربون فايبر. عرفتي شحال ديال الفلوس ولا عرفتي شحال ديال الفلوس ولا نورمال. قال لك دابا خصو يعاود يتشيكي واش ينسى شي بولونات اخرين، حيت غير يبغي يجي يهز تصور معايا، غير يبغي يجي يهز ويفورسي تسمع كش تهرس ليه الكربون فايبر. شنو يمشي نتا حار، شنو يمشي يدير؟ هما غيحيدو الكافر الفوقاني ديال الطوموبيل ديال المحرك. شي خصو يحيد داك الوينغ داك الجناح. شحال ديال الخدمه الدراري ولا ما عرفتوش. وخصك تكون دقيق ونقي وبيان ايكيبي ومركز، البولونات تعرف فين تردهم. الحريفي اللي غيفهموني شنو كنقول. راه القضيه حامضه فريمون حامضه، ما ساهلاش ترد اي حاجه لبلاصتها، راه ماشي ساهل. او طيح لك شي حاجه تما ناري، تصور طيح لك شي ساروت اخي الحريفي، تصور طيح لك شي 10 تما بيب. حياتك عذاب. واه خويا وكربون فايبر راه ماشي شي حاجه اللي ساهله، راه ما خدامش في البوليستير ولا شي تويشيه اللي عادي ماشي مشكل تصلحها ولا تنيطويها ولا تسيكيها. الكربون فايبر اصاحبي الفلوس خدام في الفلوس، ما ساهلش. شو لي كاشرو كربون فايبر. عاد كيشوفوا واش الامور ميسره ولا ما ميسراش. سير شي باقي شاده شي لعيب. شوف سير. هو تشحل هو تهز. قلت الله اكبر. شويه عليكم الخوت، شويه عليكم انا معاكم. شويه عليكم سلحين. هو شو على منظر كي داير، يا سلام. انا حبس الدراري تيسالي الاذان. شو الموتور قلت لكم دبل في 16 بيستون. فلتر البرد شي فلتر الريح. واو شو الموتور كي داير. كربون فايبر. الطوموبيل شحال تساوي الله اعلم اخويا. ولكن منصوري ديزاين دبي منصوري، يعني ليميت اديشن ليميتي، يعني فيها شي حبه وحده ولا غيبدلوا الفلترات ديال البرد ديال الريح. شاهد توسخ شويه شي اندوماجي كلا العصا خصو يتبدل. اش خدام هذاك خصو يتبدل. فيها جوج، واحد هنا وواحد هنا نورمال. دير خصك دير لها 16 فلتر ماشي واحد. فلتر زين كتشوف تكومباريه نورمالمون بيرفكت. هذا تكنيسيان ضروري تكومباري الفلتر تشوف واش كاين شي ديفيرونس ولا لا. معلم غادي نعطي الناس الشكل. لقى شي وسخ وقيله، لقى شي وسخ. زيب تايزر الصمطه ديك الصماطي ديال اللي كتجمع فيهم شي زيب تايزر هو الصمطه اللي كدير مثلا الصمطه ديال ما عرفتش الصمطه اللي داير. المهم عليناش شي واحد طاحت ليه تما على غير الفلتر يدير ليه الكروات ديالو يشوف بلاصه مزيان. لا فريمون هادو ليا واعره
شوف سوبر كارز موراه بيرفكت. Restart threading these back in, and the air filter swap will be complete. After everything's taken apart, some of the stuff is just plain and simple, super easy. But getting everything out شي واحد كيدير شي رحيل ولا ما عرفت شي ولد process. So تصوير في زمن الكورونا، المهم كتلقى الاطفال يديروا لك الشوشار كلشي جالس في الدار. anybody out there needs a Bugatti oil change, we can get it done. الاخر كينيطوايي نورمال بيرفكت. Oh, we're just about ready to change the oil. بغا يبدلوا الفيل يهبطوا الزيت. We've got quite a few drain plugs throughout here. Now, Jesse, on an average car, how many drain plugs are there? One, maybe two now. قالك في الكامارو شيفرولي كامارو قالك فيها من واحد حتى لجوج ديال البولونات اللي تهبط منهم الزيت. Modern day Veyron engines, right? Or any engine. Bugattis, I can see almost nine. Now, So? Lamborghini Huracans, شو ديال there's 8. So, German technology, they've got these things with the dry sump system, all of these راه صاحبي حضرها في دوبل في 16. lubrication in this motor. عرفتي شنو هي دوبل في 16 فري قال لك اسيدي لوبريفيكاسيون في هذا الموتور هادي هاير شي حاجه في شكل سي فري. راه هذا دوبل في 16 و كواتشيرو 4 ديال التيربوات ماشي غادي كتكون كتاكل الزيت كتجغم الزيت. So far, I can more than here. So, we're gonna drain the first one now. غيكونوا كثر من 8 غالبا غنجرى كثر من 9 كثر من 9 اللي قالوا كثر سي سيور I can't. كثر It's pretty hot. هاد الشوفه ديالي انا بان ليا كثر من العدد اللي قال. الا كانوا غير 8 فهنايا راه غيكون كثر. هبط شويه Now, 60 weight كل بلاصه وفيها is not gonna drain. نورمال. So that's why we heated up the car. We're gonna drain all this out. We're gonna have to drain this one for about 30 minutes. The next one. ما غتهبطش الزيت كل دقيقه واحده نورمال حيت ما دايرينش لك بولون واحد دايرين بزاف كل بلاصه غيهبط منها شويه. سينيماتيك واو. احساس ديالي في هاد اللحظات راه الحب هذا. With the Bugatti, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ها 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. شي قلنا 16 W16. 16 بولون ديال الزيت 16 ماشي 9 اللي قالوا في الاول 16 بولون ديال الزيت كل بيستون فيه بولون. واو It's almost full. So we're about to do a quick little swap. شحال هزه ديال الزيت. By the way, that is not a drain plug. Pour oil, okay? We're gonna have to refill some fluid here in a second. We might have emptied out a little bit too much. شحال هزه ديال الزيت اللي غتكون. Easy fix because it's just raining, so no problem. But look at this, full Okay. over here. This is where our money is at. غتكون فوق 12 Oil is all drained, completely فوق full. 12 Old filter. فلتر جديد ديال الزيت. Put that one in. Let's get a comparison. One spoon. لا شوف ناضيين الدراري هادو ناضيين ضروري تكومباري ديما واخا تكون سور عارف الرا ديالو كومباري شي بياسه محيده انت من لاقص مهرسه شي حاجه بشكل كيحبط الزيت. الدراري ناضيين واعرين Gotta get the O-ring off too, because gotta switch the غايش O-ring every بدل time you do a رينغ داك الجوان ضروري كيتبدل وخصو يزيتو. شوفوا واش يديرها معلم little oil for lubrication so it doesn't. لا واعرين الدراري ناضيين ضروري كتليبري فيه باش كيلصق في بلاصتو كيتعيطونشا مزيان. معلمين الدراري واعرين نشوفوا واش غينصاو لكن ما كينساش تبارك الله عليه. من لك ضرب الاف ديال الفيدونزات في الاكزوتيك كار سوبر كار زعما ونورمال انت خدام فيهم ليله نهار. شوف واش مبلاصي مزيان
غيبلاصي البوزيسيون ديال الفلتر مزيان، توب والباتن فوق لتحت. صحيح دراري واعرين زوينين. غيبلاصي الفلتر بلاصتو. شوف لوبريفيكيشن دوك لي كانال اللي كاينين اللي كانوا يا سلام. هاد الزيت اللي مشات الزيت اللي هبطو قالك راه ماشي الزيت اللي درنا ليها هو الزيت اللي كنديرو للكليان. الخدمه ديال الميكانيكيين كيخدموا بالريد لاين، ماركه امريكانيه. كاسترول هادي شاف كاسترول ايدج هي اللي داروا لها دابا، مي الكليان كيديروا ليه هاي كواليتي بيان سور. الكليان كيديروا ليه شي حاجه في شكل ريد لاين، ماركه عاوتاني ديال سوبر كارز كتريزيستي طومبيراتور كبيره بزاف ديال الحوايج. المهم ما ندخلوش في الديتاي حيت هادشي عاوتاني take a little other things apart real quick, so I decided to measure everything out, and right about 16 quarts of oil came out of that engine right there. So we'll let it drain for another hour or so, and we'll see what else we can get. Got back from Lambo, all the crush oils have been replaced, all the oil was added. We took out 16.5 quarts, added back 16 لتر ونص، 16 لتر ونص ديال الزيت اللي كتعمر في الموتور. 16 لتر قلت لكم 12 فوق من 12 16 بيرفكت. هاي شوف دابا الليفل واش هو هذاك. فوق من الماكس اللي قلت لكم قبيله، فيها 4 ديال لي تيربو تشارجر، كتقصي مزيان الزيت. داكشي علاش غيطلعها فوق من الماكس شي شويه، نورمال غتاكل الزيت. ملي غيمشيو يضربوا بها دويره غيديو معاهم واحد نص لتر ديال الزيت باش ملي يمشيو يتشيكيو وديك الساعه الزيت تكون بلاصات في بلايصها، دازت في لي سيركوي شدات بلاصتها، غيعاودوا يعبروا غيشوفوا واش نقص باش يزيدوا. سلام. واو صداع ريسبكت المراكنه من الاخر. غيديروا ادابتاسيون سبويلر نورمال حيت فكوا حيدوا ليه اللعيبات، خصو يتادابط عاوتاني حاجه عاديه. هما خرجوا بها الزنقه. شوف اكزوتيك كار ماست ريسبكت بحال غادي في مراكش. الفيلا ديال النخيل. واو خوت سير. انا في حياتي اغلى فيدونج درتو في حياتي انا اللي خدمته تقريبا مساوي واحد تقريبا ديك 7000 8000 درهم. واحد اخر عاوتاني ديال لاند روفر فوغ اس في ار تا هو كنساوي الثمن عقلت بشحال. مي هاد الاكزوتيك كارز سوبر كارز راه اثمنه خياليه، ومع العلم انه كيتبدل لهم الزيت تقريبا هما في 30,000 ديال الكيلومتر، يعني كيكون الزيت عندهم كيضرب بزاف ديال الكيلومترات اللي ماشي بحال العادي. فهمتي كتضرب مثلا 8000 كتبدل، هما عندهم كيلومتراج
كبير في الفيدونس ديالهم، داكشي علاش كيكون طالع وفيه الخدمه بزاف، داكشي علاش كيكون محسوب فيه الفلوس بزاف. اخوان شفتوا الفيديو، شفتوا الرياكسيون، بغيتونا نديرو شي رياكسيون اخرى خليو لي في كومونتير في فيديو ليان شي لعيبه اي حاجه بغيتونا نهضروا عليها من بعد، ديروا بحال هذا واش عجبكم الفيديو ولا ما عجبكمش، نعاودوا هاد لي فيديو هادو لي رياكشن ديال هاد الفيديوهات. ما تنساوش لايك سبسكرايب الا كنتي مازال ما ساليتيش وما تسبسكرايبيتيش ما اشتركتيش في القناه الاولى من نوعها في المغرب. تنساش تبارطاجي الفيديو في كل مكان مع صحابك خوتك جروبات ديال الميكانيك اي لعيبه باش الناس حيدوا الملل ديال كورونا. الى اللقاء.